الله الرحمن الرحيم. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه وسلم. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه وسلم. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه وسلم. ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله رب العرش العظيم. والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه وعدد رضا نفسه وعدد زينة عرشه وعدد مداد كلماته. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ومصطفاك وخلقك سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. صلاه وسلام وبركه كما تحب ان ترضى يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجزي عنا سيدنا محمد افضل ما تجازي به نبينا محمد. انا نشهد انه قد بلغ الرساله وادى الامانه قام في سبيله وجاهد حتى وفيت وانتظر عنه. اللهم اجزي عنا افضل ما تجازي نبيا عن امته يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير وفوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد وحسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نواصل قراءة المقدمة مقدمة الإمام القرطبي رضي الله تعالى عنه وارضاه فيما يخص فضائل القرآن، فضائل التلاوة، والنهي عن الرياء أو الترجيع والتنغيم بالصوت وتصحيح النغمات على الآيات القرآنية. قلنا لازلنا في أواخر باب تحذير أهل القرآن والعلم من الرياء وغيره. وخرج الطبري في كتاب آداب النفوس حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا المحاربي عن عمرو بن عامر البجلي عن ابن صدقة عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أو من حدثه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تخادع الله، فإنه من يخادع الله يخدعه الله ونفسه يخدع ولو يشعر. فقالوا: يا رسول الله، وكيف يخادع الله؟ قال: تعمل بما أمرك الله به وتطلب به غيره، واتقوا الرياء فإنه الشرك، وإن المرائي يدعى يوم القيامة على رؤوس الأشهاد ب4 أسماء ينسب إليها: يا كافر، يا خاسر، يا غادر، يا فاجر، ضل عملك وبطل أجرك، فلا خلاق لك اليوم، فالتمس أجرك ممن كنت تعمل له يا مخادع. وروى علقمة عن عبد الله بن مسعود قال: كيف أنتم إذا لبستم فتنة يربو فيها الصغير ويهرم الكبير،
وتتخذ سنة مبتدعة يجري عليها الناس، فإذا غير منها شيء قيل قد غيرت السنة. قيل متى ذلك يا أبا عبد الرحمن؟ قال إذا كثر قراءكم وقل فقهاؤكم وكثر أمراؤكم وقل أمناؤكم والتمست الدنيا بعمل الآخرة وتفقها لغير الدين. وقال سفيان بن عيينة بلغنا عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال لو أن حملة القرآن أخذوه بحقه وما ينبغي لأحبهم الله، ولكن طلبوا به الدنيا فأبغضهم الله وهانوا على الناس. وروي عن أبي جعفر محمد بن علي في قول الله تعالى فكبكبوا فيها هم والغاوون، قال قوم وصفوا الحق والعدل بألسنتهم وخالفوه إلى غيره. وسيأتي بهذا الباب أيضا مزيد إن شاء الله. باب ما ينبغي لصاحب القرآن أن يأخذ نفسه به ولا يغفل عنه. فأول ذلك أن يخلص في طلبه لله تعالى عز وجل كما ذكرنا، وأن يأخذ نفسه بقراءة القرآن في ليله ونهاره، في الصلاة أو في غير الصلاة لئلا ينسى. رواه مسلم عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما مثل صاحب القرآن كصاحب الإبل المعقلة. المعقلة قرب البرب المعقولة اللي مربوطة في الطربات باش ما تشردش. قال شبه الرسول صلى الله عليه وسلم حامل القرآن حافظ القرآن قال كيما الإبل اللي تتعقل في الطربات باش ما تشردش. إذا كان سايب لها العقال تشرد معاش القاع أي تنسى. كذلك القرآن إذا كان ما تربطوش بالحفظ بالتكرار بالتكرر يتنسى والإنسان ينسى. قال أن يأخذ نفسه بقراءة القرآن في ليله ونهاره في الصلاة أو في غير الصلاة لئلا ينساه. قلنا رواه مسلم عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعقلة إذا عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت، وإذا قام صاحب القرآن فقرأه بالليل والنهار ذكره، وإذا لم يقم به نسيه. وينبغي له أن يكون لله حامدا ولنعمه شاكرا وله ذاكرا وعليه متوكلا وبه مستعينا وإليه راغبا وبه معتصما وللموت ذاكرا وله مستعدا أي للموت يستعد للموت. الإنسان قارئ القرآن وحافظ القرآن من فضل الله على الحافظ ليه. الإنسان يبدأ حافظ القرآن خالص لله يتعبد به ويحافظ عليه لكي لا ينساه رغبة في ملاقاة ربه وهو حافظ القرآن. اللي أدركتهم من كل الحفاظ القرآن للي ماتوا عقله ما يخرفش ما ينساش فوقع النسيان ما يبداش حتى ولو تجي حاجة قليلة. فمن اللي أدركته قريت عليه رحمه الله تعالى وحفظت عليه يجاه يموت ولده في
التعليم. قال له بابا نهزك الستار. قال له خليني ما تهزنيش الساعة ما عادش. قعد يدوز الفراش ويكرر القرآن. يا بابا خلينا نهزك. قال له قلت لك كي كثر عليه قال لي خرج عليه. طوال بعد. خرج نعم زوجته وجاب هو. قال له قلت لك خرج. قال له رد عليه. رد عليه بعد مشوار. قال لي بيجاوب. جاوب بالسلام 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 وتشهد وذهب. هذا اللي أخذ اللي قرأ عليه الشيخ بالله رحمه الله تعالى لك مصحح الشيخ بالله رواه. قال قرأت عليه. قال كي جاي يموت يكرر في سورة الأنعام. قال روحه قبض في قوله تعالى وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. ومات على الآية عليك. هذه الناس يتبعث يوم القيامة يتبعث عنه وهو يقرأ القرآن يكمل الآية غير وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو في سورة الأنعام. أنا أشوف قرأ البقرة العمران النساء المائدة ودخل الأنعام حتى وصل إلى قوله تعالى وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. متوفى يكمل قال سبحانه وتعالى ربي كيف يشيلها بالإنسان. هذا اللي مواظب على القرآن وكله. لو كنت تشوف ثم كسل فقط والنفس أمارة بالسوء والشيطان يسوف والنفس تسوف اثنين تعاونين عليه الإنسان. لكن يلزم يحاول باش يتغلب عليهم الاثنين ما يخلوش يوقف. لو كنت تشوف ينجم يكرر 10 أحزاب كله. قول 10 ياسر هبط. بعد صلاة الصبح يعمل حزبين. بعد الظهر يعمل حزبين. بعد المغرب يعمل حزبين. بعد العشاء يعمل حزبين. هذه جت 10 أحزاب 5 صلوات كل بعد صلاة يعمل حزبين. مش حزبين يشدوش ربع ساعة حزبين مش حطوا نصف ساعة حزبين يرتب كل بعد صلاة حزبين. هذه 10 أحزاب يكملهم كل يوم يكمل 10 أحزاب ما يفيقش. وحزبين يقرأهم بالتوأد وفي عقل. الحاجة الوحيدة هي الكسل والشيطان لعنه الله. والإمام البصيري رحمه الله تعالى الغردة وخالف الشيطان وعصيهما وإنهما ما حضرك النصح فاتهم. قال الإمام الغزالي في كتاب اسمه منهاج العابدين كتاب قيم ممتاز وآخر ما تكتب في حياته وملح على واحد من الطلبة بتاعه. يقول للإنسان 4 حاجات أعداء الدنيا بل كل شيء والناس والشيطان والنفس. الدنيا والناس والشيطان والنفس 4 كل يوم يصبحون واقفين قدامه. هو يرقد شيء اللي بات معاه يوسوس له والشيء اللي يبدأ يترقى فيه في الصباح والعياذ بالله. الدنيا والناس والشيطان والنفس هذا من أعداء. قال الدنيا كيفاش؟ قال إذا كثرت الفتن ما عليه إلا يأخذ منها من الضرورة ويبعد. خاصة ياسر تحلت فيها الحرام كيف يقولوا فيها كيف الوردة تتفتح زينة تعجب النظار. القروض موجودة، القمار بروموسبور موجودة، الكورس الزوايد موجودة. معناها الواحد الربا معروفة كما قلنا. الخمر فلوس الخمر فلوس مخدرات فيها فلوس مخدرات قرطاس قد دكة بالملايين. ونام منهم مرة عدوها بالتلفزة وكل برنامج هذاك مع الوكل اللي كانت المذيعة اللي جابت البرنامج هذاك نحوها
هذيك من أحداث الناس كيفاش، ووروا المخدرات وأنواع والشراب وغيرها، وعدوا حالات كيفاش هذا بيشرب في الكول، هذا يعمل يخمر في دلاعة ولا كيفاش يعمل فيها، شباب كيفاش كل واحد كيفاش يصرف في أنواع الخمر التي تذهب العقل. يخترعون من المواد ما تذهب العقل، يهبرون المسكين. قال لها واحد في التليفون قال ايش فيك انت لا كم الفقراء دلاعه يخمر فيها ولا جايب حاجه، شوف اللي ياخذ في المخدرات كل يوم قداش رجال الاعمال اللي تاخذ المخدرات، شوفي قداش. قالت له اوجاهك هكاك خد فرج، عاد وراح رجل الاعمال بتاعه، لكن حاطين له على عينيه ما يوروش شكون. قداش نستهلك؟ قال لي نستهلك 3 جرامات يوميا. 3 جرامات يوميا. قالوا له قداش الجرام؟ قالوا 100 دينار. معناها 300 دينار يوميا يستهلكها في الليل باش يشمها شمال. الشخص هذا 300 دينار 10 ايام 3 ملايين، الشهر 9 ملايين، وناس بطال. قالوا له كيفاش علاش ما نحيش؟ قال لهم مانيش نخدم علاش؟ ما نجوش نخدم بدون ما نستعمل المال هذا. أدمن ولا مدمن والعياذ بالله. هذه تفرجت فيها قعدت بال. هذا يجري في تونس هكا. والله ما كنت توا عندنا تواجد 8 سنين بس. قلت عجب، هذا يجري في تونس هكا. الناس تذهب العقل. كنت نسمع بها في اوروبا ولا في امريكا ولا في بقايا اخرى. ولا شيء مستفحل هنا ما عادش فيها هذه. من الوقت هذاك ما عادوهاش البرنامج هذا. ثم بعد مده شدوا شبكه فيها وزن وفيها خضار وفيها كذا، ووصلت البيئه لفوق قصوا محاكمات. وكل شدوهم نقطه عندهم مستهلك مش مروج، بينما المروجين جماعه جروسيستات كبار. عاد قلنا لا، تحلت الدنيا، المغريات تتحرك. هذه الانسان لازم يتحرى فيها، لازم ياخذ فيها ويرفق. الاخر يجي يحط كرم ادخار في البنكه باش الناتج هذاك الربا هذاك ياخذه كل عام. هو ما يعرفوش اللي الربا هذاك حرام بجيفه، ما يجوزش. ما تدخلش على التجاره فيها ربح وخساره، تدخل على ربح مضمون. العام لا مع عامك 8% ولا 9%. لو اداك 8% ولا 9% هذيك راهي جيفه ما تتاكلش. قال اش تعمل بها؟ قال له شوف كيما واش تعمل بها؟ هذيك خلصت بها تاكس هو تاع باش تعمل البلديه ولا على البلد ياخذ الناس اللي ياكل من الناس قلال ولا يتعرض للميكروبات ولا الماء ولا الضوء. لا، اما يعطيها تاكس تاع كرم كيما يقول واحد، ولا اداء على ضريبه تاع حانوت ولا ضريبه شخصيه. هذه ما يسمى بالموكوس، لان الموكوس هذه لا وجود لها في الشريعه الاسلاميه. تفرض معناتها زكاه يعني تمشي لبيت المال، والا تفرض اموال على الناس زائد باش يصرفوا منها ولا يريدوا منها للدوله ولا تجهيز جيش ولا غيره. هذه الموكوس تضرب كل يوم، هذه تتوظف بسبب التكسوات هذه تمشي فيها كل. والانسان ما بقاش يعطيها الانسان. يكون فرض انسان فقير يقول له خذ الفلوس هذه، ما يقولوش عليها، ما يقولوش راهي تاعها. خاطر لو كان يقول له عليها تقول هي تحرم عليك الشخص هذاك لا يسوى يعني عرفه. وقت اللي عرفها اللي هي تاع الباب يلزم ما عادش تقول تحرم عليه. اما ده ما عرفهاش يقول لك منين؟ يقول له برا مش يوسع على نفسه، جايز عليه. اما لو كان يعرفها تولي محرم. عباره عن الانسان يطيبوا في فطور مع بعض، والشخص الفطور يطيبوه كيما يقولوا بحاجه دجاجه جيفه ولا حاجه ما ذبحهاش الوليه كرهيبه مقتوله ماكلاه ولا يشاو طيب بها. المسلم اللي شاو ما ياكلهاش يعني شافها جيفه حرام، بينما الاخر اللي يتقادم على الحرام ياكل فيه ما يجيش. هذا حرام. الاخر كي ياكل الجيفه فرنساوي ما دام شافها حرمت عليه. لو كان ما شافهاش مثلا كيفاش تكسر وجاء لقاه حطوا العشاء ياكل ما يسالش عليه، من غير ما يسال عليه يقول له جيده هذه ولا مش جيده.
قال كل على نفسك. كما سيدنا عمر بن الخطاب متعدين على دار، متعدين في الطريق وثم دار المطر تصب الماء يجي من مكة الميزان يسري. عاد قال له واحد معاه مع سيدنا عمر قال يا صاحب الميزان، هل الماء الميزان طاهر أم غير طاهر؟ قالوا سيدنا عمر لا تجب، ما تجاوبوش، يا صاحب الميزان لا تجب، تعبد جيبك فيه طاهر. قال يعني ربما تشقي، قالوا تشقي انت تبني عليه طاهر جيبك فيه. الاصل في الاشياء اباحه والساليه طاهر ولا غير، تعبد على نفسك. احنا زاد كيف الانسان ما يدريش عليها كلام، ما يجيش يسال يقول له انت هذه لحمه دجاج مشيبه ولا غير. هذا يتو مثلا الدين بتاع القرض، هذا نقرض القرض بتاع الربا بتاع الكرميات بتاع الادخار، هذه كل شيء الادخار هذا يعطيه وما يقولش لك الشخص اللي اعطاه منين، وهو الشخص اللي اخذاه هو شيء يسال سدد امورك، انت خلص ديونك وخلص امورك، اباحها الله لك، انا اصبحت حلال هذه هو اللي اما لو كان يسال عليها تولي حرام بحرام. هنا قلنا علاش الدنيا كثرت فيها الفلوس سياسه قمار حاجات، والفلوس اللي جايه من طريق غير شرعي في ساعه تتبدل تمشي يبدي في اخر ما جايه من طريق غير مشروع. اما الفلوس اللي تلقاها المشروعه الولايه اللي كنت عليها هذيك يحس الولايه ويعرف ايش يصرفها ويعرف ايش يحطها في الطريق. اما اللي جايه كيكه من برا يولي اللي يولي عافيه من قرب تكثر عليه. هذا ناقل لا اله الا الله. الدنيا هذه الدنيا ثم الناس الأربعة، الدنيا والناس. الناس والناس لا تسلم الناس من الناس ولا يسلم الرجل من الناس. المؤمن تو يصبح حيران. قال حتى فما حديث أو يجينا إن شاء الله في كتاب اللؤلؤ والمرجان سيأتي، قال حتى يتمنى الأحياء الأموات. تعدى على الأخبار الكتب الصدي والمقاطع وقتل في تن لتكثر. وهذا شو فيها في تن كثر يحاربوا في الدين على الإسلام. قال نازلين عليه نازلين اللي ينتمي للإسلام وكان خايفين من الإسلام وكل من هو مسلم. ما عرفناش علاش هذا. ترى أنت عبد لك المسلم لك عبد للمولى عز وجل، ستحاسب على الإسلام وستحاسب على ما كلمك الله عز وجل. مش يحاسبك الشخص هذاك. شوفوا فين أو في التلفزيون في الوسائل الإعلام المسلمين وكان يلقوا فتفتوهم يذبحوهم ذبح أصلا في كل وقت. يا ترى البلاد هذه مسلمة ولا مش مسلمة؟ عجب مش بين دارك وهم لهم كلنا. أما وسائل الإعلام التلفزيون قاعد تضخم لهم حاجات فقط. لو كان الحكومة الإسلامية الدولة الإسلامية تجي دولة إسلامية وتحكم وأنت كله بخل تشوف أربع كعبات يجيروا قاعدوا قاعد حين أنت تول في تشوف فيها في الشارع قدامك وتتعلم الناس. قال أنا يا ترى يعتزل ولا لا؟ يعتزل. قال سيدنا صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس جمال خيركم من كانت له غنم يرعاها في شعاب الجبال، يطلع بها برا ويبعد. يقول له حتى برا مع السادة عشر بحيث يلتقي يعتزل زي صلاة الجمعة والجمعات ينزل فيها مرحلة. قال يجي الإمام الغزالي يقول العزلة على نوعين، على شخصين. شخص ما تحتاجلوش الناس ما هوش عالم نجم إذا كان مسلم والفتن ياسر يوجه دور بعيد. وشخص عالم تحتاج الناس فتوى في امور دينه ما يجيبش يعتزل الناس. مالك قال كيفاش عالم؟ قال يعيش معاهم الجسد بتاعه وطول الروح هذه معاهم وماشي. كان جات احتياجات الناس في اسئله لاصلاح الدين صلح على قدر ما يقدر. واذا كان القاء فتن ولات توكيمه تو لهذا يفتي لهذا يفتي لهذا لو في فتوى تجي هذه الصلاه بهذه الصلاه هذه صلاه كبار صلاه ما نعرفش كيفاش هذه قبله رايكه ما عادتش هكا راهي تبدلت من الناس ولات تخوير ودخل بعضها. هذه العلماء تقل فيها يولوا الناس اللي يحب يحافظ على دينه ويمشي لك العالم من داره وناس
اختلطت السبل وتفيد كيفاش نفهم، يولي هذا الشخص هذا ما يلزمش بيعيش يعتزل، يلزم يقعد في وسط الناس ويلزم يعاشرهم بروحه لا يعاشرهم بجسده لا بروحه. ثم قال وإذا كان خاف الفتنة ما يجبش، قال إذا كان الخاف الفتنة إذا كان ثم 2 ولا 3 ما يسدوا الشهور يقوموا بالفرض وهو فرض كفاية يعتزل. أما إذا كان تعينت فيه هو نفسه ما يجبش يعتزل. قال يولي مضطر مشروقة ويكثر من الدعاء ويكثر من الابتهال إلى الله عز وجل أن يعصمه من الفتن هذه الناس. قال ثم الشيطان، قال الشيطان هذا عدو لا مجال للصلح معه، قال مجبولة للعداوة، مخلوقة فيه العداوة. قالت ما تنطيش مجال باش تتصرف معه، يستحيل باش تدخل ولا هدنة معه، يستحيل. قال هذا البعيد يشبهه الإمام بعض العلماء قالوا كالكلب ديما يذبح لا يفتح، إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ديما يلهث ولا يبطل، وربما يكون خير منه هو ما يركعش، يترقب لك في الغفلة، يبدأ يصنط في قلبك يلطاش فيه، كان انت غفلت عن ذكر الله يعمل لك ويبدأ يوسوس يعيده ويمنيه، وما يعيده الشيطان إلا غرورا يحلمه يشد ذراعه. هذا كيف شبه الإمام الغزالي كيف قال كيما السارق. السارق كي يبدا يجي باش يسرق دار دوبا ما يحس باب ولا يحس تحريكه تاع الدار يهرب، تاع مول الدار يهرب، هذا السارق من برا. قالوا النفس كي السارق من الداخل. ايش معناه؟ ولدك ولا بنتك ولا اخوك من العائله. قال هذيك المصيبه لازم ما تجيش تفضح روحك. قال الاخر دوبا ما تذكر يهرب. اما النفس سارق من الداخل، يسرق القربة ولا ما يقرباش انت تدخل ويعمل لك يهز باش تفضحه، مش تفضحه يعني مش تمس انت نفسك سمعك مش تمس هو المسارق ما تجمش. اما الاخر تجي السارق اللي كان الاخر تشده من برا تشد جزء من مركز الشرطه ولا حاجه وتقدم اللي كان شادين. اما النفس ما تجمش، النفس والعياذ بالله 4 قال الإمام الغزالي: الدنيا والناس والنفس والشيطان والعياذ بالله. قال ثم بين وقالوا كيفاش نحمي نفسي من الشيطان هذا؟ قالوا لابد باش تعرف الحيل نتاعو والمكر نتاعو والخواطر. قالوا كيفاش نفرزها؟ قالوا الخائن كان لأن المولى عز وجل يلهم الإنسان الخير كالغيث أن يلهم الشر. الشر يجيب المولى عز وجل. قال نعم، لكن قالوا باش يبتليك. قال باش نعرف من الشر هذا جاء من الشيطان ولا من المولى؟ قال دوبا ما تذكر، إذا كان ذكرت ربك سبحانه وتعالى قلت لا حول ولا قوة إلا بالله مشاك الشيء هذاك عليك خاطر ذاك أقرب من الشيطان. وإذا كان قاعد تذكر ربك سبحانه وتعالى مازال وقت أقول اللهم خرجني من هذا الامتحان بالجهل، أعرف أن يراه إلهام للامتحان خرج من النور. أما الملك الذي يلهم الخير قال هذاك مجبول دائما يقول كان خير يقول لي كم الخير. ثم بعد حتى الشيطان يمهل بالخير يملي بالخير. قالوا باش نفهم؟ قال هاو كي يبدا يملي لك بالخير انت تذكر اذا كان الخير هذاك مع استمرار الذكر حلا في نفسك وانشرح صدرك لفعله فاقدم عليه. واذا كان مع الذكر ذكر الله عز وجل وقراءة القرآن مشاعر نفسه راه من الشيطان. بعض الحال يجي يقول لك الحديث وهي راهي فيها ربما مضر لك الخير يمليك فيه. مثلا تعدى نهار هو وذريته يلقوا شخص تحت حيط قال قوم
الحين مش الدين. الرجل قام وطلع حين طلع قال له الله نسمع أول ما نسمع لكن صح خلاص. قال له لا كان قادر ما جاي أما الحين الشاهد إذا دعاك إلى المفضول فقد منعك مما هو أفضل والعياذ بالله. ما هو شيء خلوه حاولش ما يحملكش الخير أبدا. حصل الشخص قلنا إن قال إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعقلة إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهب. وإذا قام صاحب القرآن فقرأه بالليل والنهار ذكره وإذا لم يقم به نسيه. وينبغي له أن يكون لله حامدا ولنعمه شاكرا وله ذاكرا وعليه متوكلا وبه مستعينا وإليه راغبا وبه معتصما وللموت ذاكرا وله مستعدا. الإنسان دائما لم يحط الموت خاطر ما قال إلا بشرشح إنا لله وإنا إليه راجعون. تولد اليوم يبدأ عمره ماشي بالنقصان ما يدريش على روح. ترى يقول عمره فات في ال 15 سنة في ال 20 سنة في ال 30 في ال 40 ما يدريش. يوم ينتهي الأجل بالضبط يمشي. تلقاه راجل كبير يعيش 100 ولا أكثر من 100 ناخذ الموت 15 16 18 9 10 تدريش. الأجل لا يعلم والأجل لا يعلم إلا الله عز وجل. حتى عزرائيل نفسه ملك الموت ما يعلم إلا ما يأذن المولى عز وجل بدليل قوله تعالى وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. سبحان الله. الإمام مالك شاف ملك الموت عزرائيل في المنام قال له من أنت؟ قال له أنا ملك الموت. قال له كم بقي لي من عمر؟ فأشار إليه بكفه 5. قال ما أعرفش 5 سنين 5 أيام 5 أشهر ما أعرفش. بعث ابن سيرين يستفسر في الرؤيا قال له راه قال لك 5 آيات 5 أشياء لا نعلمون كان لا يعلمون إلا الله وبعدين في الآخر سورة الرحمن أيوة من 5 إلى قوله تعالى وما تدري نفس بأي أرض تموت ما تعرفش عليها. كما جاء ملك الموت سيدنا سليمان يلقى بحثها شاب صغير سلم على سيدنا سليمان وخزر لك الشاب هذاك بكحر حرب ومشى. الشاب سأل سيدنا سليمان قالوا يا نبي الله من هذا؟ قالوا هذا ملك الموت. قالوا إنه نظر لي نظر تشاء نظر إلي شزرا كأنه غاب مر ريحا أبعد من المكان الذي قالوا ويحك آية بيد الله. قالوا لا خير أمر ريحا تهز أمر ريحا الزيت يقول واحدة من هدالة العالية ولا المالكة ولا حرب هارب من هنا يلقى ملك الموت يستنى فيها قالوا وما تدري نفس به أرض تموت. هم يجيبوا فيها مسندين وينزل فيها مسندين ما تدريش عليها إلا الروح مش تطلع. سبحان الله. شخص كيف نعرف رحمه الله تعالى شاف روحه في المنام شاف رؤيا مشى حج هز برضه مشاو للحج. بعد ما كمل الحج قال ليها وراه حاول يشير في الرؤيا ما حبش يقول لك عليها معروف هنا كان يعيش في الرؤيا إنسان صالح. قال لي هاني ما جيت أنا بيت الحاج هناك ما راني تقريبا جيت مش مروح راني أشوف واحد في المنام دخلت المسجد النبوي الشريف نلقى الرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا علي أبي بكر سيدنا عثمان سيدنا عمر هو الصحابة. قال سلمت عليه قال جيت خارج والباب مسكر قعدت في المسجد النبوي الشريف. قال لي هذا يتخلف سلمي على الأولاد اللي كذاك ذلك
قال ما زالت شهرين وتوفى في المدينة. وصاه عليه السلام لا نوع من المشهد الحمد لله. ومات به نفسه لأي أرض تموت، مات به نفسه ما لا يكسب أنا. سبحان الله. قلنا وينبغي له أن يكون، قلنا هنا وللموت ذاكر وله مستعدا يحضر نفسه الإنسان. وينبغي له أن يكون خائفا من ذنبه، خائف من ذنبه، وذنبه ذنوب بذنب يريد كان ذنب بركة يبدي يحسب الإنسان بالصورة بتاعه ويحسبون حتى من تولد حتى يبلغ لغاية ما يتحاسبش عليه يبدأ يتحاسب الوقت بلوغ. كما كل واحد من 15 سنة بلغ ولا 16 سنة ولا 18 سنة ثم بلغ يبدأ يتحسب الأعمال بتاعه. هذا قبل ده كلام بل بالذات ليس بالمكلف. التكليف يأتي عند البلوغ أجل بالضبط بتاع 15 16 سنة وعلامة البلوغ معروف. ثم يبدأ التكليف. هذه ذنوب مش ذنوب. الإنسان كل يوم تولد في الذنوب يخرج من هنا، هذه الحرمة من دم، هذه حاجة من دم، هذا يجي يكذب، هذا يجي يدخله في النميمة بالسيرة. يبدأ واقف يجيب عليه ولد فلان. وتو رغم اللي يحاول هارب ويجيب الزميل الباب كانت فلان بيه وعليهم ويدخل مش بيلبس عليه والآخر يحب الاطلاع. ترجع فيها كحب الاطلاع رغم التقوى هارب ويرجع فيها كما جبل عليه. هذا اللي تربى عليه. يقول لي وش بيه فلان لبس عليه؟ عمل له جنب عملها دي ما يصلحش. طول كلب ما يصلحش على كلب ما يصلحش قلبه هذا. طول نميمة والعياذ بالله. لا يسلم الإنسان حيث كل يوم في الذنوب. لازم الإنسان وقت يجي يرقد يشاهد ويقول استغفر الله العظيم من جميع ذنوبي قولا أو فعلا. هذا يقول هنا ويبدأ خايف. عايش يخبر يقول بالله أنا عملت ذنب اليوم الأركان عملت ذنب ولا اثنين. كيف مش نرقد مش كيف نرقد نروح مش تمشي مش تمشي ما نديرش عليها ترجع ولا ما ترجعش. يعني ما تمشي من غادي لغادي وقت الذنوب تمشي في اللوم. يبدأ ما يستغفر بالخير. إذا كان ثم حاجة عمال يقوم فكر الليل على طول يمشي يصلح مع شخص يمشي يصلح بينه وبينك الشخص لك. إذا كان هذا الوعي يحملك ليه خدمة كبيرة حيث يبدأ خايف من الذنوب بتاعه. هذا شيء كبير. ثم ربما إن شاء الله بقدرة الله كان بالذات في عمر البقية الكتاب منهاج العابدين هو النجم تقرأ واحد كان يفتفه مليح مش كما تقرأها على شيخ يبدأ بالدرس بالباب كما تقرأها واحد كأنها تتعدى عليه تعدى وما أحوجنا ليه قال وينبغي له أن يكون خائفا من ذنبه. الذنب لا يتوحد هذا الذنوب قال لك الصباح قوميت باش ما يقومش ربي يقبل بروحك هزك الذنوب مع متاعه هذيك اللي ما استغفرش منها وما تابش منها بالله ويلقى ربي سبحانه وتعالى ويلقي مولاه الذنوب هذيك كيفاش هي ما يحشمش العبد هذا سبحان الله. اللهم ربي اغفر لنا ذنوبنا يا اسمه كريم. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم كريم يغفر ولا يغفر. لكن ولك استغفر اذا الانسان ما استغفرش ولا يرقد في الليل يبدا يخمم يتصور اليوم ولا ما يتصورش كيفاش يصبح الصباح باش يمشي للخدمه بتاعه كيفاش يلقى فلان الفلاني كيفاش يتصرف معاه ولا باش يكذب على المدير ولا يكذب على اللي يخدم معاه ولا يكذب على اللي يخدم معاه. يبدا يخمم حتى اللي يهز النوم لا يشاهد ولا يستغفر ولا يخلي وصيه ولا يتفكر في الاخر يمشي له هذا وتجي ياكل المنامات عاد يبدا يحلم يزيد الشيطان وهو مات كان قد على وسوسه ويجي يفكر وسوسه يتمادى معاه الشيطان الكل يمادى يوسوس وهو ماشي. كما الشخص جاء الشيطان جاء واحد قال لعنة الله على الشيطان الرجيم قال له واش تلعب فيه ايش عمل لك انت؟ تلعب فيه انت لا. جاء الشيطان في الليل بدا هو يوسوس روح له السوق رقد يوسوس
جاء شيطان في الليل قال له بارك الله فيك تدافعت عليا اليوم مش نازل دورك في العالم يا شباب. يبدا يحبس ركبه يعني طاير بيه في السماء. هاي الصين، هاي الهند، هاي امريكا، هاي هو الفقر المفهوم بعدين الناس جبالها ورايا الناس دور برا والليل كله يحوس بيه صار كشف كان مش ناوي عملت في الطير ما قالوا عندي الطير تقول انا في السماء لا برك حسين هو بيعمل يراهم استغفر الله كان مجبول على الشر مجبول عادة أو مستمر أو جزاء أو كذا يبقى اللعنة الله الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال وينبغي له أن يكون خائفا من ذنبه راجيا عفو ربه ويكون الخوف في صحته أغلب عليه. مش الخوف اللي يبقى مريض تعب والموت قريب الموت، لا، يكون الخوف اللي يبدا بصحة بدنه كاملة ونرضه مش قريب للموت ونيجري. إنما التوبة للذين يعملون السوء بجهالة ويتوبون من قريب، وليست التوبة للذين إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن في صور بلا فكار ودور وهزر يعمل في المعاصي ويكبر ولا ما حدش ينجم تاب قالوا تاب. هذه توبة مشكوك فيها. لو كان ترجع للصورة نتاعها إلا ما يرجع، كان ترجع للقوة نتاعها إلا ما يرجع. وهذا الكل شخص يلزم يعرفها. اللي يتوب من الذنوب ويرجع يصلي ويعبد ربه يتوب توبة يتذكر حاجة عملها بتاع معصية كان حس بحلاوة في قلبه وضحك من العمل اللي عملها مثلا في سرقة ولا حاجة عايز كده يقول احنا 10 بلاد ربما كبير كذا فكر كان عامل هيك مش عداها على الشخص هذاك كان استحلاء حس بالحلاوة بتاعها. هذا مش التوبة. إذا كان مش مأذن منك أعوذ بالله لسه عمل عبادة أعوذ بالله ولا قاعد في بقعة خايبة يفسد ولا يسكر ولا حاجة وتفكر في قعدات بتاع السكران الزاوية والمزيكا وكذا وحفلات ويشرب كان استهلك الشيء هذاك. وخاصة هذاك الجو اللي يعمل ذات النفس تميل حس بميلان نفس مش مصلحة. وإذا كان حس أعوذ بالله حس بكراهية ليه حول ذكر عبادة خايبة شباهية هذا توبته نصوحة. كذلك الرجل الكبير يتوب وقت اللي يكذب يتوب لو كان ترجع للصحة بتاعه يعمل لك ويرجع. أما شنو اللي خلاه يتوب؟ يعني ما عادش ينجم يقدر على المعصية اللي كان يعمل فيها عجز ما عادش ينجم مال هذيك ماليش توبة. وهذا يقول توبة قال والتوبة فيها أصناف. توبة من ذنب لم يسبق له فعله وتوبة من ذنب سبق فعله وهو كاره له وتوبة من ذنب سبق له فعله وإنما تاب منه لعجز. لولاك توبة لم يسبق لها فعل الذنب. من أين؟ هي توبة النبي صلى الله عليه وسلم. وهل فعل ذنبا؟ لا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. أو النبي لم يذنب الرسول صلى الله عليه وسلم أذنب. ولكن السيدة عائشة قالت له أتبكي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال أفلا أكون عبدا شكورا. ما التوبة بلاش التوبة بلاش تعالوا صوت نسمع ونشوف. لا مش صحيح سهل.
توبة وقاية. يشوف المعاصي لكن وقت اللي يشوف فيه يتوب إلى الله من عمل بقيته، يقل نفسه توبة يحمي نفسه من ارتكابها. توبة الإنسان يشوف المعاصي، ولكن استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، الاستغفار بتاعه هو وقاية لا لارتكاب الذنب. أما كان يرتكبه وتاب منه حاجة أخرى، كذا أخرى بتاع نفسه بدل النبي هي أنه ينظر المعاصي ويصف المعاصي للناس، ولكنه يتوب منها. توبة كيف تكون؟ هي لحماية نفسه من أن لا يقع فيه، مش يحمي نفسه مش من تقع فيه. هذا الاستغفار بتاع النبي بيجي هذا. أما التوبة من ذنب قد عمله كما سيدنا عمر بن الخطاب وأدب شرب الخمر الصحابة، تاب من ذنوب قد عملها وكرهها، كره اللي يدخل الإسلام كره لكن فعلها الرسول صلى الله عليه وسلم فعلها. فتوبة الرسول هي وقاية من ارتكاب المعاصي، استغفاره وقاية من ارتكاب المعاصي، يقي نفسه من ارتكابها. أما التوبة النصوح الذي تاب منها وهو كاره لها من ذنب قد عمله، هذا كلمة عمل الذنوب ثم تاب منها وكرهها، فلما دخل الإسلام كره تلك الذنوب، ليست وقاية إنما ارتكبها، الله يغفر. والتوبة من ذنب قد عمله وهو ليس بكائن يعزم، هذا بالنسبة لي تاب كبير ولا تاب مرض ولا ما عادش ينجم يسكر كما يقول واحد نحى عليه الطبر يرد باب تشرب راك تموت، خايف من الموت مش خايف من الشراب ولا يصلي وبرد أما مرض يرجع يسكر. فهمتني؟ هذا مش توبة لعجز، إما لمرض أو لكبر. هذا هو الاثنين تسماش توبة. سيدي ماذا اللي قال النبي صلى الله عليه وسلم أنه يعني بالنسبة لأمة محمد أنه إلى الغرغرة، يعني تجوز التوبة إلى الغرغرة، يعني مثلا حتى يكون رجل كبير أي في قلبه إذا كان تخرج الاستغفار يتوب إلى الله سبحانه وتعالى إلى الغرغرة قبل الغرغرة، مش قبل الغرغرة. هذيك إذا كان يتوب إلى المولى عز وجل ويستغفره من قلب ويكون كارها لتلك المعاصي، مش وقت اللي وصلوا ما قلنا كيف اللي يعزم ما عادش ينجم. ولذلك هنا الفقهاء يقول لك وقت اللي يبدا الميت يطلع في الروح ما تقولوش قل لا اله الا الله، ترجع يعني ترجع، لأنه هو في الوقت ذاك بين الرجاء والخوف وما يدريش على روحه مش يحيى وما يدريش على روحه في حال الموت. أما كي تقول له ترجع قل لا إله إلا الله فنقول لك كفر صيد. أما إله بالسياسة لا يقولش قل لا إله إلا الله محمد رسول الله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم لا إله إلا الله محمد رسول الله، ما تقولش قل يا بابا قول، لا كذا يذكر في الآخر. أما بيجي كله قل هذا نعني فقهاء الهوى، وهذا وقع للإمام أحمد بن محمد، هو طلع هو الإمام محمد ولد محمد رضي الله تعالى عنه قال هذا، قالوا يا أبدا قل لا إله إلا الله، قالوا لا بعد فبعد فاق شوية قالوا يا أبدا قل لا إله إلا الله، قلت لا بعد، قال وراك اللعين وقفني قدامي وقال لي لقد أفلت مني يا أحمد، صح عليك فلت منعت، قال وقلت له لا بعد زلت فلتش إلا ما تطلع الله مش قال وافقت الكلمة تاع لا بعد، وافقت الكلمة تاع الكلمة هذه. والإمام محمد حفاظ القرآن وحفاظ الحديث الذاكرة تاع أبوه. والشيطان يقول الإمام الغزالي في كتاب الأحكام يقول يحضر الإنسان اللي تبي يبدأ يطلع روحه، يحضر له في صوته شيء، يقول له يا وليدي أتعلم أني أحبك
وأني أرضعتك وكم من ليلة البنت ساهرة وأنت تتماضى وأنت تمر عندما تمر وابدا ذكر مت على دين اليهود فإني مت عليه وإنه أحسن أديان. قال لك أنفاق قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بمشاعر يرجع له في صوته ما يعيش يرجع له في صوته قل يا ولدي تعرف اني ابوك ونحب لك الخير موت على دين النصارى الرجل كذب احسن اديان. قال كان مؤمن وصادق في قوي دوما يذكر القران واللي يذكر ربي يمشي وهكذا يعني يعود ولا ييأس إلا ما تطلع روح إلا إذا كان الشخص هذاك له وربي ما هوش إله فيها وكالألم لا يقول لا إله إلا الله اللهم اغفر لي يا رب ارحمني. ما دام إنسان مرتب بالذكر والقرآن ولا يقوم عليه جماعة يقرأ القرآن بحذاه أو يحطوا له القرآن بحذاه يذكر القرآن أو الشيطان يقول لك أسأل الله العصمة وأسأل الله حسن خاتمه. قلنا وينبغي له أن يكون خائفا من ذنبه راجيا عفو ربه ويكون الخوف في صحته أغلب عليه إذا لم يعلم بما إذا لا يعلم بما يختم له. يكون هنا إذا ويكون الخوف في صحته أغلب عليه إذا لا يعلم بما يختم له. كل وقت الإنسان في صحته مش في حاله يدور ويمشي يكون ديما خايف من ربه يبدا خايف من المولى عز وجل يقول ليش؟ لأنه ما عرفش يختبره بالسعادة ولا يختبره بالشقاوة. والله بيهدينا يكثر تلاوة القرآن ما يدريش على وقتاش ملك الموت يجي دائما وابدا الخوف من الله عز وجل والرجاء في المولى عز وجل حتى اللي يهز ربي امامك لانه ما يعرفش هو انسان يا ترى مش يموت على نفس الخالد مش يموت على سوء الخالد مش رايح ما يدريش. قلنا ويكون الرجاء عند حضور اجله اقوى في نفسه. يكون الرجاء والامل وقت اللي في صحة وكذلك يكون اقوى الرجاء والامل عندك في حاله الموت وقت اللي يكثر عليه المرض ولا حاجه ولا عند المرض يكون اكثر. لما يجي مرض ولازم هي المرضى عليكم السلام كل مرضى هذه لازم هذه المرضى مش تهزني المرضى هذه لازم تهزني يبدا يضل خايف وعند المرض يكثر. ولذلك يتراءى في الحديث القدسي ورب سبحانه وتعالى عبدي مرضت ولم تعد يقول له اي رب العزه أنت تمرض يوم القيامة أنت تمرض وأنت رب العزة. يقول مرض عبدي لو عدت لو وجدتني عندك أي يأمن عند ذاك مش عند اللي يبدأ ويبدأ يأوه ومش يذكر في ربه. المريض الذي يذكر ربي يبدأ ويحمد يقول الحمد لله الحمد لله المرض هذا ابتلاء الحمد لله وهو عافية وهو غفران للذنوب الحمد لله ربي المرض هذا ابتلاء والابتلاء فيه غفران الذنوب ويذكر يحمد ربي ويشكر هذا الله عنده. وهذا مصداق الحديث القدسي لو عدت ولو وجدتني عندك عبد جعت ولم تطعمني انا رب العزه انت تجوع قال جاء عبدي لو اطعمته لوجدتني عندك. وهكذا الانسان يمرض وش يتلاقى الدويه وانت خايف من المرض ماشي في المرض هذيك ولا في غيره ولا ماشي تبدا تمشي بالكياس يعني كيف. لكن المدار فين؟ المدار هو داوود الذكر وداوود قراءة القرآن ومداومة التقوى والخوف من الله عز وجل ودوام الاستغفار. هذا هو مرض وشهر كل ما تتقلب قول لا إله إلا الله. ودائما وابدا الإنسان يحافظ كيفاش يروح حتى في حالة المرض به يحاول يحافظ على جنب اليمين كما كان الرسول صلى الله عليه وسلم ينام على جنبه اليمين ويضع كف يده تحت خده اليسرى ويده الأخرى فوق تحت خده اليمنى ويده اليسرى فوق فخذه
وكان ينام على جنبه ليلا. يحاول الإنسان إلا إذا كان ما يجيبش يلوي المستلقي والاستلقاء أفضل من اليسار. كل ما تتقلب خير من اليسار، خير من ترقد على جنبك الأيسر. وفيها حتى طبيا كشفوها الأخير وأن فيها منفعة كبيرة كما حال راحة القلب. هذا الإنسان في هذا حاجة مضبيه. الإنسان يقلد الرسول صلى الله عليه وسلم ويتأسى بالرسول حتى في نومه ويذكر، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يبات يذكر ويصبح يذكر. وقم وأنت ذاكر، بت وأنت ذاكر، ونم وأنت ذاكر. وكان من الدعاء الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه وارضاه في الدعاء يقول: اللهم أجرني من مكرك ولا تنسني ذكرك واسبل علي سترك ولا تهتك علي سترك ولا تجعلني من الغافلين وابعثني في أحب الساعات إليك حتى أذكرك فتذكرني وأسألك فتعطيني وأدعوك فتستجب لي وأستغفرك فتغفر لي إنك أنت الغفور الرحيم. هذا الدعاء كان عند الإمام الشافعي، وكان عند الشيخ معروف الكرخي، معروف ياسر الكرخي، وهو مسلم أسلم من أبوين نصرانيين. بعد ما كان نصراني أسلم ودخل الإسلام، أصبح من أولياء الصالحين، أولياء الله الصالحين والعلماء الأجل. قلنا نحن وينبغي أن يكون خائفا من ذنبه راجيا عفو ربه، ويكون الخوف في صحته أغلب عليه إذا لم يعلم بما يختم له، ويكون الرجاء عند حضور أجله أقوى في نفسه لحسن الظن بالله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. ولذا وقت اللي قريب لجل وتفكر الإنسان الذنوب تكثر وما عادش ينجم يكفر الذنوب بتاعه ولا يصلحها، ممدود وقتها يكفر رجاء في الرب، والرب يعني قادر يوفى معبي ندوسي معبي وما عادش نجم باش نصلح تصليح، ما نجمش نصلح نعمرو فاهم لجل ما عادش فيه والتصليح ما عادش نجم نصلح. هذا هنا وقت اللي يعلق رجاء في المولى عز وجل، خاصة عندما يبكي الإنسان يبدأ مردود ويحس بالضعف وهكذا. البكاء علاج، البكاء حياء من المولى عز وجل. سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه وارضاه يقول: نصلي بالوضوء ونهرب من رحمة ربي ونكره الفرض. قال مش حكاية، قال لهم نصلي بالوضوء أخي نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم والله بالوضوء هذه له قالوا هذه تعب. قال لهم ونهرب من رحمة ربي. مش الإنسان يهرب من رحمة ربي؟ قال: أليس المطر إذا ينزل رحمة من رحمة الله تسقي الأرض؟ قالوا رحمة. قال له كان حتى تتمنى. قال هذا تعب، كيفاش تكره الفرض؟ قال الموت فرض. قال نكره علاش؟ قال لا أكرهه كم أكرهه من أجل الذنوب وحياء من ربي، حياء من ربي، لأن ليس لي من الأعمال ما يوقفني بين يديه. حاش منه باش نوقف وأنا جاي والذنوب مكنسة باش جاي. قال هذا علاش نكرهه؟ قال أكره الموت من أجل الذنوب حياء من الوقوف بين يدي الله عز وجل وما هي تلك الذنوب. حاشا بالله تقول لك. قال هذه هنا في الوقت هذا وقت الإنسان يتمنى ويستقطع وتبدأ مش يحاول يروح ويمشي تكشف له، لأن اللي يطلع هو تكشف له حاجات. تشوف الملكين الساعة اللي كانوا معه الاثنين طول هم الولي شو، وبعد الكتاب بتاعه يتحط وتبدأ وقت اللي يشوفوا الاثنين عرفوا ماشي، ما عادش ينجم يصلح الذنوب يعني ينجم ممدود سبب. عبارة الإنسان اللي يمثل لك الغاطة في غريق البحر، الموجة تهز والموجة تجي ما عادش ينجم لا بطوات لا سفن، هو ولا في الليل وفي البحر غارق والماء يعني يسلم
الله في حالة الموت الإنسان اللي طاقته مفرط عاجز ملوك القوة، أنا في الحالة هذه الرجاء في الله لا يفيد فيها لا نبي ولا رسول ولا مال ولا حد شيء. ربك اللي خلقك الرجاء فيه يا رب ما عندي شيء. الصلاة ما تكفيكش، الصوم ما يكفيكش، الحج ما يكفيكش، شيء ما يكفيك، طاعتك اللي عملتها الكل ما تكفيش حتى النفس. الرجاء في رحمة الله هذا فوق أمر الله. هذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن بالله. وقول ما كنت الغفور الرحيم، أنا جاي وأنت الغفور الرحيم تغفر. ثم واحد شاهد يبي يجيب فكر اللي يمشي الأمراء والسلاطين ويجي يمدح فيهم، قالوا أنت أول تو ما شفتش تو الكبرى بيها كلها وأنت تمدح الأمراء والسلاطين وكذا، هي نفسك ذاتك تزود اللي أخذوك عليه. طب ناشر وبعد قال وحمل الزاد أقبح ما يكون إذا كان القدوم على كريم. وحمل الزاد أقبح ما يكون إذا كان القدوم على كريم. قال إذا كان ماشي الدار بتاع واحد كريم الزاد بتاعك تنسى كان حاجة زي ده دار كرم شيء جد حولك بتعش بيضيفوك، وهذا الزاد واجب. وحمل الزاد أقبح ما يكون إذا كان القدوم على كريم. حتى هنا في تونس في الشعب يعملوا الشعب منحوس هذاك واحد يقول له القديم فكروا قالوا ترى نجمش تجيبها لنا باللغه التونسيه العربيه، نجمش ندورها لنا بالبر. قال حملي تعبى بالاوزار وانا بلا زاد ماشي، قادم على رب غفار بالزاد ولا بلا شيء. شوفوا الشعراء هذول إن من البيان لسحر سبحان الله. الحمل يتعبى بالاوزار وزر اوزار جابوا وزر وانا بلا زاد ماشي 300 وما عنديش زاد. قادم على رب غفار، قادم على رب غفار بالزاد ولا بلا شيء. انا عند ظن عبدي بي ما ظن بي عبدي خيرا. ولذلك كان الرسول صلى الله عليه وسلم عملنا قال لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله، اي يحسن الظن بالله كيف يتيقن وانه مش ارحم مهما كانت الذنوب، ان الله يغفر الذنوب جميعا، يتيقن وانه ما يغفر له مش يعرف السبب سبحانه. قال اي انه يرحمه ويغفر له، وينبغي له ان يكون عالما باهل زمانه متحفظا من سلطانه. ينبغي الشخص أن يكون عالما بأهل زمانه متحفظا من سلطانه، ساعيا في خلاص نفسه ونجاة مهجته، مقدما بين يديه ما يقدر عليه من عرض دنياه، مجاهدا لنفسه في ذلك ما استطاع. وينبغي له أن يكون أهم أموره عند الورع في دينه واستعمال تقوى الله ومراقبته فيما أمره به ونهاه عنه. وقال ابن مسعود ينبغي لقارئ القرآن أن يعرف بليله إذا الناس نائمون، وبنهاره إذا الناس مستيقظون، وببكائه إذا الناس يضحكون، وبصمته إذا الناس يخوضون، وبخضوعه إذا الناس يختالون، وبحزنه إذا الناس يفرحون. وقال عبد الله بن عمرو ابن عمرو بن العاص لا ينبغي لحامل القرآن
أن يخوض مع من يخوض ولا يجهل مع من يجهل، ولكن يعفو ويصفح لحق القرآن، لأن في جوفه كلام الله تعالى. وينبغي له أن يأخذ نفسه بالتصاون عن طرق الشبهات، ويقل الضحك والكلام في مجالس القرآن وغيرها بما لا فائدة فيه، ويأخذ نفسه بالحلم والوقار. وينبغي له أن يتواضع للفقراء ويتجنب التكبر والإعجاب، ويتجافى عن الدنيا وأبنائها إن خاف على نفسه الفتنة، ويترك الجدال والمراء ويأخذ نفسه بالرفق والأدب. وينبغي له أن يكون ممن يؤمن شره ويرجى خيره ويسلم من ضره، وألا يسمع ممن نم عنده. يجي واحد يبدأ قوم بالنميمة، فلان قال ولا فلان قال، قل له من فضلك حدثني بما يفيدني ويصلح لي ديني، ما تحدثنيش فلان قال ولا فلان قال. لكن يسمع النميمة بتاع فلان قال ولا فلان قال. قال سيدنا صلى الله عليه وسلم: يوضع في أذنه الآنك، الرصاص المذوب. لكن اللي يسمع في النميمة بتاع فلان بيه وفلان بيه، قال يوم القيامة ينصب له في وذنه الرصاص المذوب الآنك، والعياذ بالله. قلنا وينبغي أن يكون ممن يؤمن شره ويرجى خيره ويسلم من ضره، وألا يسمع ممن نم عنده، ويصاحب من يعاونه على الخير ويدله على الصدق ومكارم الأخلاق، ويزينه ويزينه ولا يشينه. وينبغي له أن يتعلم أحكام القرآن فيفهم عن الله مراده وما فرض عليه، فينتفع بما يقرأ ويعمل بما يتلو. فما أقبح لحامل القرآن أن يتلو فرائضه وأحكامه عن ظهر قلب وهو لا يفهم ما يتلو، فكيف يعمل بما لا يفهم معناه؟ وما أقبح أن يسأل عن فقه ما يتلوه ولا يدريه. فما مثل من هذه حالته إلا كمثل الحمار يحمل أسفارا. وينبغي له أن يعرف القرآن الذي نزل بمكة وهو المكي من المدني، ليفرق بذلك بين ما خاطب الله به عباده في أول الإسلام وما ندبهم إليه في آخر الإسلام، وما افترض الله في أول الإسلام وما زاد عليه من الفرائض في آخره. فالمدني هو الناسخ للمكي في أكثر القرآن، ولا يمكن أن ينسخ المكي المدنية، لأن المنسوخ هو المتقدم في النزول قبل الناسخ له. ومن كماله أن يعرف الإعراب في اللغة والنحو والغريب، فذلك مما يسهل عليه معرفة ما يقرأ ويزيل عنه الشك فيما يتلو. وقد قال أبو جعفر الطبري: سمعت الجرمي يقول: أنا منذ 30 سنة أفتي الناس في الفقه في كتاب سيبويه أي النحو. قال محمد بن يزيد: وذلك أن أبا عمرو الجرمي كان صاحب حديث، فلما علم كتاب سيبويه في النحو تفقه في الحديث،
إذ كان كتاب سيبويه يتعلم منه النظر والتفسير، ثم ينظر في السنن المأثورة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يصل الطالب إلى مراد الله عز وجل في كتابه، وهي تفتح له أحكام القرآن فتحا. وقد قال الإمام الضحاك في قوله تعالى: ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب. قال: حق على من تعلم القرآن أن يكون فقيها. نكتفي بهذا القدر على أن نواصله الأسبوع القادم إن شاء الله تبارك وتعالى. تعدوا تول الإملاء مع بعض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب. تبت يدا أبي لهب. تبت يدا أبي لهب. تبت يدا أبي لهب. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. أبي لهب مش أبي لهب. أبي لهب وتب. أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. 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 تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. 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 تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. وقلنا التنوين أبي لهب تنوين كسرتين تحت الباء. تنوين هذا نون ساكنة تلفظ ولا ترسل، ننطق بها بالصوت ولكن في الرسم ما تجيش. ايش تولي؟ وجاء معاها واو، حرف واو. تاك النون هذيك تتغم في الواو مع غنة أي زيادة في الصوت قليلا يخرج من الخشم. اسمع مليح. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. شوف وقتي نعمل يدي هكا معناها شد الغنة. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا
حمالة الحطب. الميم هذه تلقاها في المصحف مشدة، فوق منها شدة، معناها ميمين، ميم الأولى ساكنة وميم ثانية متحركة غمناهم في بعضهم ولوا ميمين، لكن يبقى الصوت يمشي من الخشم، تزيد الصوت شوية تاع الميم الثانية. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. حمالة الحطب. حمالة الحطب. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. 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 نعاودهم من الأول مع بعضنا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صلى الأسبوع القادم بحول الله نقول أكثر من هكا، نقول البلد هي الأولى.